السلام عليكم. اليوم سفرة لطيفة غتقدم لكم واحد البلاطو ديال الفواكه ديال البحر مع واحد السلطه اللي هي ديال حتى هي صوبتها بشويه السومون. هذا روز سلقته ودرت باش نوريكم هذه كيفاش درت الطريقه. روز سلقته ودرت فيه شويه طون ودرته بالمايونيز درتو هنايا في هذا السومون. هذا عباره عن بيض ديال ميموزا بهذه الطريقه. درتها بهذه الطريقه لان شديت كيفاش درت ليها، شديت طون حتى هو درتو مع المايونيز وعمرت حيد داك الصفر وعمرت به ومن بعد عاد ديكوريت بهذا الصفر. وهنايا شويه السومون مع هذا. المهم انا غندوي في البلاطو ديالنا اللي هو ديال فواكه البحر. عندي هنا بما يسمى بلي زويتر سوفاج، هما هنايا غادي نستفهم. هنا عندي كروفيت سوفاج، هما القمرون اللي هو وحشي كيعيش في البحر. هو من داك الكاليبر الكبير اللي 100 غرام الوحده، كل وحده كعباره على 100 غرام. ها هو هذا انا غادي نستفو بحال هكا. غنبقى نستف باش ندير واحد البلاطو ديال فواكه البحر. هكا من بعد غادي نجيب هادو عاوتاني غادي نستفهم هنايا. نستفهم وهذه غنقدم مع واحد مع هاد السلطه مع واحد بوم دوفين. من بعد غنجيب هادو كذلك هاد الببوش ديال البحر اللي كيتسمى بلو بولوت، حتى هما غنستل بهم هنايا. وهنا غادي يكون عندي واحد البلاطو اللي فيه الفواكه ديال البحر بهذه الطريقه. هذا باقي حي، اللي كيبغي ياكلو حي ياكلو حي، اللي ما بغاش كيديروا مع شويه الماء وشويه الزعتره مع شويه الثوم وكيسلقوه. وهنا غادي ندير هاد الحامضه ديالي. ومن هنا تقريبا ها هو البلاطو ديالي ها هو وجد مع هاد السلطه هذه اللي غادي نقدم. وكيجي رائع بالنسبه لواحد لونطري او هذا الدخله ديال الوجبه. الا كانوا عندكم ضياف كيجي رائع، كيجي بهذا الشكل هذا، كيجي شي حاجه اللي هي راقيه. والى وجبه ان شاء الله وصفه قادمه مع سفره لطيفه. والسلام عليكم ورحمه الله.